السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام على درعا مهد الثورة عنوان العزة والشهامة والكرامة. سلام على أهل درعا وشبابها عنوان البطولة والصبر والتضحية وبناء الأمل. 10 سنين ودرعا شوكة في حلق الطغاة ومخرز في عين النظام المجرم ورعاته والميليشيات الطائفية. يؤكد النظام المجرم دوما أنه نظام فئوي غير قابل للتعايش وغير مؤمن به، وأنه ماض في نهجه التدميري سعيا للعودة بالبلاد إلى الوراء، حيث كان يتحكم بحياة الناس حتى أصغر تفاصيلها. لا يخوض هذا النظام المجرم ومن ورائه الروس اتفاقا إلا لينقضوه، ولا ميثاقا إلا لينكثوه. وأكبر دليل نقضه لما وقع عليه بالأمس، حيث رفع عدد الذين طلب منهم التسوية ورفع عدد حواجزه الأمنية، ولم يكتف بذلك بل يحاول اجتياح درعا البلد بآلياته وإجرامه. أيها السوريون في كل مكان داخل الوطن وخارجه، اليوم مطلوب منا جميعا أن نكون يدا واحدة في وجه هذه العصابة المجرمة التي أوغلت في دماء أهلنا، وأن نكون يدا واحدة في دعم درعا مهد الثورة. درعا أيها الإخوة والأخوات هي قضية وطنية وثورية ومسؤوليتنا جميعا. نحن على تواصل دائم مع أهلنا في درعا، ونقدر خطورة الأوضاع التي وصلت إليها المدينة. النظام المجرم يحاصر ويقصف أكثر من 11,000 عائلة فيها. الهيئة السياسية للائتلاف الوطني في حالة انعقاد دائم، ونحن الآن في خضم حملة سياسية ودبلوماسية واسعة نتواصل فيها مع أشقائنا في الدول العربية وتركيا ومع الدول الفاعلة والأمم المتحدة من أجل وقف هذا الهجوم الوحشي وضمان سلام أهلنا وتأمينهم في أرضهم وديارهم. أرسلنا العديد من الرسائل الدبلوماسية والمذكرات القانونية لمختلف الجهات والدول والمنظمات المعنية، وقد التقينا اليوم مع وفد من الولايات المتحدة الأمريكية، وتبعه لقاء مع وفد من المملكة المتحدة أيضا، ونقلنا لهم صورة الوضع في درعا وما يريده أهل درعا، وأكدنا على ضرورة أن يتحمل المجتمع الدولي مسؤولياته تجاه أهلنا هناك وما يتعرضون له من هجوم، وإن الأمر يتطلب ردا دوليا عاجلا وموقفا من الدول الضامنة يعبر عن التزامها بتطبيق هذه الاتفاقات. الدول الفاعلة في مجلس الأمن مطالبة بأن تقوم بدورها وأن تتحمل مسؤولياتها في حفظ الأمن من خلال الضغط المباشر لوقف الهجوم ومنع التهجير ورفع الحصار. ومن الضروري القيام بتحرك دولي يردع النظام المجرم ويدعم الانتقال السياسي وتشكيل هيئة حكم انتقالي كاملة الصلاحيات التنفيذية وفقا لبيان جنيف وقرارات مجلس الأمن الدولي، ووفقا لقرار الجمعية العامة للأمم المتحدة بهذا الخصوص. أوجه ندائي لكل السوريين للاعتصام أمام مقرات الأمم المتحدة والسفارات الروسية وسفارات النظام الإيراني، ورفع الصوت عاليا بجرائم هذه العصابة وما تفعله في درعا وسوريا. على العالم أجمع أن يسمع صوت الشعب السوري وأن يحترم تضحياته، وأن يقف بإجلال أمام مليون شهيد ومئات الآلاف من المعتقلين وملايين المهجرين في سبيل الحرية والكرامة. هذا الشعب العظيم رغم كل ما مورس عليه من قتل ومجازر وتهجير وما زال يقف صامدا ويصيح بعزة الموت ولا المذلة. أحيي شباب حوران في عموم المحافظة لنخوتهم وفزعتهم الشجاعة الأبية من أجل درعا. لا أشك أنهم على الطريق القويم، فبارك الله بكم أيها الإخوة والأبناء وكان الله معكم. نطالب الأشقاء والأصدقاء بدعم الانتقال السياسي ومساعدة الشعب السوري على الخلاص من هذا النظام المجرم والعبور بسورية نحو دولة ديمقراطية مدنية تكون عامل استقرار للمنطقة وليست قنبلة موقوتة بيد نظام مجرم معاد لشعبها والمنطقة والعالم. سلام على أهل درعا، الحرية والمجد لكم، والخزي والعار على من يحاصركم ويخذلكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.